فهل أنت لديك الإناء التي يتفاعل مع هذا التمدد التشعب؟ هل وجدت هذه الآلة؟ ولا كل شوية تشيل خيبتك تنقلها في خيبة تانية، خيبة تالتة، خيبة رابعة، ومعرض للتلوث ومعرض يا أخي ما عندكش حاجة تستغل هذا التمدد إلى أن يصل لنقطة الصفر، أي نقطة البداية المؤدية إلى التحلل، أي الترتق، أي الداب الدائب. يا أخي تقوى الله تنير القلوب. تقوى الله تنير القلوب، ليست بالنور اللي تحسبه نور وهو نار فيما استخدمته. ما هو انت خلصت من الجسد اللي بلا خوار وله لسان يتمدد ويتشعب وينتشر. يا اخي وبناء عليه بقول لك المثلث متساوي الاضلاع، ان لم ترى اهله حارق، وان علمت مفتاحه فتكون خارق. هذا بامر الله، بامرك انت القائم على اللف والدوران. يبقى هتشكل مراكش وما ادراك، ولا بد ان تعلم تسمع، لانني اعلم اقول بقانون الهرم متساوي الاضلاع وبتر واحد، اي انجب هذا الهرم بقانون دفع النجم القائم على الدفع الرباعي، شفط ضغط حريف فرقعه ارض قمر شمس نجم يساوي انجاب من هذا الهرم واحد. وما ادراك بما هو داخل هذا الهرم. يا هرم ويكون لك هرم مصر أنصار الأرض مقياس. وابدأ بالطور رقم 1، 2 أولى القبلتين، 3 بكة، خط الحجيج فتح، يحج نواة العشار مسلمة يهودية مسيحية. يا أخي 3 عشرات كاملة، وال3 أنجبوا 3 يقفوا جنب السيس اللي هيمسكهم البراق، وجنب علشان الناس هيتفتح لها خط حجيج يشكل تجاري. يا أخي سوق تجاري. واعلم سيدك عندما دعا دعاء السوء فخذ من خير السوء وبلا بلاء السوء، لأن كلاهما لدينا صاع. واستخلف من يؤتمن. وما أدراك بالفيروس عندما يكون نواة بداخله 10 حسنات تحملها حسنة اخترقت نواة العشار أنجبت 101 و1001، إلى أن هذا الواحد النفس انفصلت عن الجسد وذهبت الروح اللي تشكل لك الدرجة في التنعم. هذا هو الاختراق. ابتغاء مرضات الله في الأمة كافة بكل ديانتها، بمشركيها بملحديها بكافريها، لأن الخير عام والبأس عام. ولما عام ولا يعي ما ارتقى.
ارتقى الوهن المتجدد بقانون دائبتين، وما بيننا هذه الذبابة ضعف الطالب والمطلوب تكون لنا مقياس، لأنها أمثالنا، ولم نتدبر في أنفسنا حتى نعي صلاة الاستسقاء سبب مؤدي إلى العلم كيفية دوام السبب، لأن مثلث 60 70 فوق السبعين. وبعد ذلك عندما جمعنا الله جمع فرض كفاية نفس واحدة، عندما اكتملت 5 عناصر: ماء نار هواء تراب. عندما يعود الحديد هنا تكامل الإنسان الدائرة المغلقة اللي تشكل الذرة اللي بداخلها هذا المثلث، ولا يخترق إلا من خلاله، وما جاش إلا من خلاله. ولكن تذكر إنك لقيت هنا من ربك، ما دينك، من رجل باس فيكم. من ربك الدنيا بتقول رب الله، الكل يشهد به يوم الدين وهو ملك. مقياس الذرة عيد أصغر مؤدي إلى عيد أكبر. ما حسبتش أنت الأبعاد دي والنسب كأنك ترى؟ ما المعارج اهي توريك. ادخل القرآن ولا تقرأ، ادخله اخلع نعليك أي الدنيا، ويكون لنا النعل مقياس إلى أن نعي أن هذا النعل سيستبدل بنور، يكون لك هذا مقياس. من أين كنت؟ حيوان مهين، وبعد ذلك أحسن خلق، يا بهيم يهيم، وإلى أين سيهيم؟ وهي معارج، وكما هي معارج مدارك، ونفس المعادلة، لا تضل ولا تضل. ولكن هنالك من يربيهم الله. عندما تعي هذا القانون سيكون لديك الإناء التي يأوي مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على. أصل السائل المستفز سائل نووي منوي حيوي، جمع حيوان ماء إلى أن يصل لحيوان النور، وهذا هو الحيوان إن كنا لا نعلم. ومصرين، واللي مصر ده زبون بيقوم يذل ربنا، يجي يسأل علشان أجاوب عليه، وهو في نفسه يعيه إني أخاطبه، ولكن تعلمت من هذا السؤال بقانون يسار الجبر. قولوا ملك دخل سنشكله سنجسده في لواطح رياح ونفجرها لمن نشاء حتى تعي أنها تحمل، إلى أن ترى عيون الله إن خانتنا أعيننا. فقبل أن أنسى يا أخي السائل الفاضل، اعلم أن الرقي لنا في الدنيا مقياس. مقياسه في الدنيا عندما تعلى تقل، أي تزداد تواضع. كلما تعلى يقول لك راسه أعلى من النجوم. كلما تعلى لابد أن تعي أن الدرجة بقت دركة، لأنها انقاص في العمر والعمل. هل أنت تعمل عن علم؟ ما كنت سألت، كنت جاوبت وجيت مجاوب وأقول لك نعم أو لا. هذا بعد ما قيل على اليوتيوب. وإن عامل لا تعلم فلا أريد أن أراك أيا كانت درجتك العلمية والكروية، لأن لابد أن تعي أن معنا الله، ومن معه الله
لا يهاب لا زمامير، لأن معنا من يعلوك في الدنيا والآخرة أيا كانت درجتك، بما أننا في الدرك 10 أقطار ونحن رقم 11، 10 أقطار أسفلنا ونحن رقم 11، ذرة الضوء اللي في فك هذا الملك الأعظم، إلى أن تعي أنك هو وهو أنت، ولكن أنت من ستنطق بهذا اللسان والشفتين، هذا المثلث لسانا والشفتين أنجبتهم هذين الزوجين، أنجبت لسانا وشفتين. عينين ديك زوجين الرتق، مصطلح أنثوي، تشكل زوجين الرتق، رأيتهم عين اليقين، وبقى لها معادلات نسبية النار وتتعامل معها وتمسكها عين اليقين. اتقي النار، اخشاها تتجنبها، تقوى الله الخشية. فعندما تعلو اعلم أنك تسقط، لأنك عندما تستغل هذا الرقي لله ستعلو. فمقياس الدنيا احذر الرقي لأنه أمانة. حاملينها إحنا الأمة أمانة، لأن إحنا الأمة اللي بنحمل الزوجين، أولي الأمر أي الحكام والعلماء، منهم الماء بقانون علماء ما ارتقت على الماء بقانون لواقح رياح كفاية، وعين مبصرة تشكل حكام، عين مبصرة للأمة تقول نعم نرى الخير، وتكون المعادلة للأمة حتى نتاجر مع الله في هذا السوق، نفتح خط العبادات للناس ترتاح، المؤدي إلى تجارة وتوسع في التجارة. تقوى الله في التجارة وسوء التجارة. واعلم كيفية تكوينها وإعطائها ابتغاء مرضات الله بنسبة 1%. الواحد عندنا 11 من 101، لأنه اخترق الماء المثلث. و30 1 ب10 33. تخيل، شوف العظمة اللي ربنا ارتقانا إليها ولا نعي. بس هتحتاج الآن، هتحتاج وهتحتاج معادلات نسبية ومعادلات حركية، لأنه القانون التي أعلمك بكيفية حركة الأحرف أنها حركية والأرقام أيضا كلاهما حركي، ولكل علم علمه. جمع مثلث يشكل نواة بها 11. عندما يكتمل المثلث بقى 11، ليه؟ لأنها 10 ويحملها شخماط. هذا الشخماط ما يشكلش حسنة، وضعه واعطاه الميزان نواة العشار، خلق الشيء العشرة على ايده. يبقى ده 10 أمجاد شاء حملها هذا الواحد، هذه 10 هي الأمانة على هذا الواحد، يبقى 10 و1 11. يبقى كده تكامل المثلث ب11 عنصر. يبقى ده المثلث نواه بداخله 11 عنصر، مؤدي إلى شعبة شعب، بداية اللانهاية. لابد أن تتدبر فيما تسمع،
يا أخي السائل رجاء، لأن أعي ما أقول، هل أنت تعي ما تسمع؟ لو كنت تعي ما تسمع كنت زي اللي سبقوك بالإيمان. والله فرحنا لك يا ولا، والله فرحنا لك بالبلد. الدفع جالك، الدفع جالك. ايه ده؟ الطل اصلها على طول بتطلق نجوم. ولاده ده كوثر ما يردوش رادد لانه زرع الله. فشطئ اخرج لنا مثلث، هذا المثلث واحد به 11، يبقى انا خدت واحد من الماء وواحد، فضلت لكم الماء. بس هذا الواحد لابد أن تعي من خلال القانون نواة العشر، وأنت هذا الواحد يشكل 11 مثلث قائم على روح نفس جسد. الروح نوع الأمر درجتك، النفس اللي هتنعم، الجسد اللي هيفنى 60 70 فوق ال 70، خلص المثلث. أنت تلف تلعب في الدربوكة هديك على الدربوكة. لأن عندي من يعطيك الدين اضربوه ببعضه، ما ينيمكش الليل. ومش عايز اعطيك معادلات تتعبك يا حبيبي، تقوى الله علشان ما تتعب معاك الاخرين بمعادلات هم اساسا مش محتاجينها ولا هيفكروا فيها من خلال جرفهم العلمي النسبي، ولكن الكوني مسح ما يسمى ماوي وألفية. كوني، كف كون تكون، واو حركة دائمة، نون نواة العلم، ياء بتضرب أزواج في أزواج، روح تدي الدرجة، ونفس اللي انطلق إلى هذا الظل اللي يشكل ظل ذي 3 شعب انطلق إلى أن يكتمل حيوان الماء وترتقوه، وبعد 60 70 فوق ال70 تأتوني. والتفت الساق بالساق، يلف بقى على رجليه، ظن أنه اجري يا جدع، اخلع، اغرس في النملة، المثلث عامل لك كيف، بس هطلعك فوق ما بنزلش تحت يا حبيبي. لأن عدى 10 تكامل نواة المنظومة الرقمية يمتلكها واحد، بقت 11 مش سبق وتنبل، لا ده للكل بالخير. وكيفية تلاشي البأس اللي عملناه بأيدينا من خلال آلة تتفاعل مع ذات اللسان في البستان. معارك كونية. ألم ترى أولم تعلم أنك خير ما أنجبت الأرض والسماوات كلها ملائكة. خذ هذه الذبابة اللي أرفانا وتشكل لنا مقياس كون عظيم وذكرت في القرآن، فالإنسان هيبقى عليه حلم من ده لما إذا كان مخلوق له القرآن، لأن بعد أن يستوي ال5 مواد طلعت من ترابه، بقيت منه هو علشان تقرأ معارجه، وهو مقرب لمن يعرج يا أخي. تقوى الله يا أخي، لأن أسئلتك تعبت أحشائي، لأنني مكون من هذه المواد. تسأل في حاجة تخص القمر تلاقيني عملت كده، الشمس عرقت، المادة السوداء تلاقيني توت، إيه ده سكريت عيني، قانون هبل والبلد. ما هو لنا علمنا اللي وصلنا له مقياس، وصل للفانتو والنانو. وما بعد لسه في الرباع. امال لما نوصل تكامل نواة المنظومة الرقمية 10، انت